عشق وحب من صديق يجري ويا احساسي، حسيتك دوي انت الهوى يصعد ويا انفاسي. يا اول عشق وحب من صديق يجري ويا احساسي، حسيتك دوي وانت الهوى اللي يصعد ويا انفاسي. غير انت الكبد الغالي بعد تسوالي كل ناسي، ببالي دخلت وتخبلت بس بيك وسواسي. تأمرني امر يا قمر مثلك ولا القي، يحبونك تذب كل هالبشر وحبي إلك صدقي، يحبونك تذب كل البشر حبي إلك صدقي. ما عاشق أحد مثلك أبد بس انت لك عشقي يا عشقي. يا أول عشق وحب من صديق يجري ويا حساسي، حسيتك دوي وانت الهوى اللي يصعد ويا انفاسي. وعدي نظل سوا ما تفترق، صير انت كل اهلي، كلك صير لي ملكي فقط واني لك كلي. وعدي نظل سوا ما نفترق، صير انت كل اهلي، كلك صير لي ملكي فقط واني لك كلي. شاركني النفس خليني احس انك مثل ظلي، وبقى للابد انطيني وعد عني ما تتخلي. فوت بقلبي يا حبي وبكيفك يستنقي، خلق للناس لا ما عندي وش طول إلك خلقي، خلق للناس لا ما عندي وش طول إلك خلقي. ما عاشق أحد مثلك أبد بس انت لك عشقي يا عشقي. يا أول عشق وحب من صديق يجري ويا حساسي، حسيتك دوي وانت الهوى اللي يصعد ويا انفاسي. يا أول عشق وحب من صديق يجري ويا حساسي، حسيتك دوي انت الهوى يصعد ويا انفاسي. يا أول عشق وحب من صديق يجري ويا حساسي، حسيتك دوي وانت الهوى اللي يصعد ويا انفاسي. غير انت الكبد الغالي بعد تسوالي كل ناسي، ببالي دخلت وتخبلت بس بيك وسواسي. تأمرني امر يا قمر مثلك ولا القي، يحبونك تذب كل هالبشر وحبي إلك صدقي، يحبونك تذب كل البشر حبي إلك صدقي. ما عاشق أحد مثلك أبد بس انت لك عشقي يا عشقي. يا أول عشق وحب من صديق يجري ويا حساسي، حسيتك دوي وانت الهوى اللي يصعد ويا انفاسي.
كل أهلي، كلك صير لي ملكي فقط، واني لك كلي. وعدل وظل سوا ما نفترق، صير انت كل اهلي، كلك صير لي ملكي فقط، واني لك كلي. شاركني النفس خليني احس انك مثل ظلي، ابقى للابد انطيني وعد عني ما تتخلي. فوت بقلبي يا حبي وبكيفك يستنقي، خلق للناس لا ما عندي وش طول إلك، خلقي خلق للناس لا ما عندي وش طول إلك، خلقي ما عاشق أحد مثلك أبد، بس انت لك عشقي يا عشقي. يا شباب لنا وصلنا إلى المقطع، أتمنى المقطع يعجبكم أو نال إعجابكم. هاي شباب المقطع لعيونكم. انتم تشوفون ما عندي لا دعم ولا أي شيء، فقلت أبغى أواصل. لما بتعليقاتكم بفضلكم بفضل الله سبحانه وتعالى وصلت الهدف. 10 مشترك يا ولد يا ويلي، 11 مشترك على الأقل يا شباب، 100,000 100 مشترك، 100,000 مشاهدة على الأقل. والله العظيم يا شباب إني أتعب تعب طويل عشان دمج. تراني برجع أنزل لكم أفلام بطلة، بس يا شباب بس ايش ابغى منكم؟ ابغى منكم دعمكم، ابغى دعم بس كذا. اول ما يجيني دعم، يعني كل ما دعمتوني اكثر انا انزل مقاطع اكثر. فتعرفون ايام الدراسة بتجي بكون يعني انزل يوم الجمعة ويوم الاحد ويوم الثلاثاء ويوم الاربعاء ويوم الخميس. ما انزل يوم الجمعة. يمكن يا شباب يمكن اكون اصورها وانشرها كذا على طول، لما تجيني انت انشرها. فهمت يا شباب؟ فيا شباب معليش على الغيبة، لأن يا شباب كنت مشغول، كنت في الرياض. فيا شباب لين وصلنا نهاية المقطع، لا تحرمونا من اللايك والاشتراك والسبسكرايب وتفعيلون الجرس، ويلا جو.